الصاروخ، غير الصاروخ ما بيشتغل لانه الباب كان كامش السقف. يلا طيب ما بنحسن نقيم اسفنجه من تحته؟ يلا يا ابو خالد. بيحرر معنا. يا ابو خالد يلا بس يا حبيبي. في هذا الختيار اللي اخذ الولد من تو بعطيه شو عليه؟ عمو يلا يا رب، ايه قول يا رب. يلا بس يلا عمو، يلا تحمل عمو، يلا يلا تحملنا شوي. يلا يلا حبيبي، يلا خليك. هون احنا مدعمه، عنا مدعمه، مدعمه بالصوبه. ايه دعمي بالصوبيا منيح. ما في بصير عليه شيء قد ما رفع. بس دعمت الاشيس، بس دعمت السقف رح يطلعوا الاثنين لانه هو الباب الكابس على الاثنين. كابس الباب والشباك. شايف الحماية ليس؟ تبعه. نعم. ايه شايفوا الباب، شايفوا. ايش بدك بالضوء؟ شو اسمك عارف؟ عارف اسمه، فيك عارف الضوء. خليه معك الضوء. يلا قاضينا انت، قاضينا. ايه يلا بدنا الوسائد، ناطرين الوسائد. يلا ليك جيتك من هونيك، يلا جيتك من هونيك. يلا يا ابو صبحي، يلا يا روح. عارف اسمعني، اسمعني، خليك صاحي يا عمي، خليك صاحي. يلا يلا حبيبي، الله يقويك، ما شاء الله عليك، اشو؟ ما شاء الله عليك، يا ما شاء الله عليك يا عمي. يا عارف انت معك ضوء؟ ايه ونحن معنا ضوء كمان. يلا عمي يلا. هات معلم، هات واحدة. الزيت علينا. ارفع، عم تأثر عليك شوي. بردان بردان عمو. ارفع ارفع. ايه ايه. يلا عمو، يلا تحمل شوي، يلا. ارفع. كان في اجابه للسؤال. عم ننزل من هون عم يحرك. يا رب بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء. ارفع ارفع شوي، ارفع، ما في هواء. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. اذا حسنت تثبت له اجره ثبت. يلا شويش شويش. الدكتور تحت اعطوه اياه. هدوا هدوا شوي، مرقونا يا شباب، مرقونا يا شباب. غطيه عمي، غطيه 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 ثبت له. بس عندك، خليك عندك. روح سحب احمد.